بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن خلق الإنسان علمه والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. إن المتقين في جنات ونهر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأرضها للأنام فيها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال
من مارج من نار فبأي ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربك تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله الجوار المنشآت
في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وأدبنا بأدب القرآن وانفعنا وارفعنا بالقرآن يا من لا تغفل ولا تنام. اللهم أدبنا بأدب القرآن ونورنا ونور أبصارنا
ببركة القرآن. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن، شفع فينا القرآن، اجعل اللهم جمعنا مرحوما ببركة القرآن، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا رحمن، يا من لا تغفل ولا تنام. اللهم اختم حياتنا بالقرآن، واختم حياتنا بالإيمان، واختم اللهم لنا منك بخاتمة السعادة أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.